صلوا علی الحبیب۔ الحزب الثامن، 8واں باب، پیر والے دن یہ باب پڑھنا ہوتا ہے اور یہ دلائل الخیرات شریف کا آخری باب ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الزاہد رسول الملک الصمد الواحد صلی اللہ علیہ وسلم صلاة دائمة الى منتہى الابد بلا انقطاع ولا نفاد، صلاة تنجین بها من حر جہنم وبئس المہاد۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم صلاة لا یحصى لها عدد ولا يعد لها مدد۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاة تکرم بها مثواه وتبلغ بها يوم القيامة من الشفاعة رضاه۔ اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأصيل السيد النبيل الذي جاء بالوحي والتنزيل وأوضح بيان التأويل، وجاءه الأمين جبريل عليه السلام بالكرامة والتفضيل، وأسرى به الملك الجليل في الليل البهيم الطويل، فكشف له عن أعلى الملكوت وأراه سناء الجبروت، ونظر إلى قدرة الحي الدائم الباقي الذي لا يموت صلى الله عليه وسلم صلاة مقرونة بالجمال والحسن والكمال والخير والإفضال۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأقطار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ورق الأشجار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد زبد البحار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأنهار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد رمل الصحارى والكفار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ثقل الجبال والأحجار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد أهل الجنة وأهل النار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأبرار والفجار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما يختلف به الليل والنهار، واجعل اللهم صلاتنا عليه حجابا من عذاب النار وسببا لإباحة دار القرار، إنك أنت العزيز الغفار۔ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وذريته المباركين وصحابته الأكرمين وأزواجه أمهات المؤمنين صلاة موصولة تتردد إلى يوم الدين۔ اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار۔ اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار۔ اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار۔ اللهم يا ذا المن الذي لا يكافى امتنانه والطول الذي لا يجازى إنعامه وإحسانه، نسألك بك ولا نسألك بأحد غيرك أن تطلق ألسنتنا عند السؤال وتوفقنا لصالح الأعمال وتجعلنا من الآمنين يوم الرجف والزلزال يا ذا العزة والجلال۔ أسألك يا نور النور قبل الأزمنة والدهور، أنت الباقي بلا زوال الغني بلا مثال القدوس الطاهر العلي القاهر الذي لا يحيط به مكان ولا يشتمل عليه زمان، أسألك بأسمائك الحسنى كلها وبأعظم أسمائك إليك وأشرفها عندك منزلة وأجزلها عندك ثوابا وأسرعها منك إجابة، فباسمك المخزون المكنون الجليل الأجل الكبير الأكبر العظيم الأعظم الذي تحبه وترضى عمن دعاك به وتستجيب له دعاءه، أسألك اللهم بلا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام عالم الغيب والشهادة الكبير المتعالي، وأسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، وأسألك باسمك الذي يذل لعظمته العظماء والملوك والسباع والهوام وكل شيء خلقته، يا الله يا رب استجب دعوتي، يا من له العزة والجبروت، يا ذا الملك والملكوت،
یا من هو حی لا يموت سبحانک ربی ما اعظم شانک وارفع مکانک انت ربی یا متقدسا فی جبروته الیک ارغب وایاک ارہب یا عظیم یا کبیر یا جبار یا قادر یا قوی تبارکت یا عظیم تعالیت یا علیم سبحانک یا عظیم سبحانک یا جلیل اسألک باسمک العظیم التام الکبیر اللہ تسلط علینا جبارا عنیدا ولا شیطانا مریدا ولا انسانا حسودا ولا ضعیفا من خلقک ولا شدیدا ولا بارا ولا فاجرا ولا عبیدا ولا عنیدا اللهم انی اسألک فانی اشہد انک انت اللہ الذی لا الہ الا انت الواحد الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا هو يا من لا هو الا هو يا من لا اله الا هو يا ازلي يا ابدي يا دهري يا ديمومي يا من هو الحي الذي لا يموت يا الهنا واله كل شيء الها واحدا لا اله الا انت اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده الرحمن الرحيم الحي القيوم الديان الحنان المنان الباعث الوارث ذا الجلال والإكرام قلوب الخلائق بيدك نواصيهم إليك فأنت تزرع الخير في قلوبهم وتمحو الشر إذا شئت منهم فأسألك اللهم أن تمحو من قلبي كل شيء تكرهه وأن تحشو قلبي من خشيتك ومعرفتك ورهبتك والرغبة فيما عندك والأمن والعافية واعطف علينا بالرحمة والبركة منك وألهمنا الصواب والحكمة فنسألك اللهم علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين ونسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تزرع في قلبي معرفتك حتى أعرفك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين دعاء ختم الدلائل الخیرات دلائل الخیرات کے اختتام کی دعا آئیے مل کر آپ بھی اس دعا میں شامل ہو جائیں اللہم اغفر لمؤلفہ وارحمہ واجعلہ من المحشورین فی زمرۃ النبیین والصدیقین یوم القیامۃ بفضلک یا رحمن آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم